تحياتي متتبعين قناة مصطفى فلوك. اليوم صراحة بغينا نتواصلوا مع الجميع ونعرفوه بجديد المنتخب المغربي. واليوم نهارك ازياش، نهارك ازياش. زياش انتفض، انتم شفتوا كل واحد بانه انتفض نهار ديال البينالتي ضد الاسبان بالبيت اللي كان خالعنا كاملين، كلشي كان كنقول زياش يا ماشي خالعنا عندك هدية، بغيناه يدي ماركي، بغيناه مقلوبنا. قلنا زياش يا ربي تماركا، علينا يدنا هكا يا زياش، كنقولوا يا ربي تماركا، حيت حنا عارفين اش وقع وما بغيناش التعاون. نفس القصة ديال بينين مع زياش. اذا كعلينا بيدنا كلها وكندعيو مع زياش. زياش هو واحد، اش غنقول لكم، زياش اللي كوايري غيعرف بان زياش هو واحد بلاورة، واحد اللؤلؤه عندنا في المنتخب. والجميل اللي فيه الصمت ديالو وال concentration ديالو، فيه التحراميات ديال الكره، كيخدم حرايمي، كيخدم ذكي بزاف، كيفاش الكره تدخل الشبكة ب minimum مجهود، كيفاش نستغلوا نقط القوة ديال الاصدقاء ديالو. احنا شفنا ما عمرنا زياش شفنا كي كيتعامل مع اشرف حكيمي كيما كيتعامل معاه دابا، surtout بالضربات اللي عنده كيحاول يستغلها. ملي عرف صابيري حاول يتعامل مع صابيري بانه كيعرف نقاط القوة ديالو، وملي شاف اوناحي هو الواحد اللي كيتعامل مع اوناحي بنفس اللعب ديالو. وكنتمناو حباده حباده، نتمناو نشوفوا هاد الكره هادي حتى يديرها مزراوي مع أوناحي، ويديرها حتى بوفال مع أوناحي، لان هاد مثلثات ضروري. ملي تكون كره في اليمين خص يمشي أوناحي باش يخرجها، وملي تكون حتى في الشمال خصو يمشي يخرجها باش تطلع، حيت الا ما تفاهمش بوفال مع أوناحي وزياش مع أوناحي وأملاح مع أوناحي وأمرابط مع أوناحي، هاد الربعة خصهم يكونوا هما كيقلبوا على أوناحي، وأوناحي كيقلب على نقاط القوة اللي حداه، إما المهاجم يفتح له، وإما صابيري باش يعطيه يتيري، وإما يحطها زياش باش يتيري ولا يحطها. يعني خصنا نشوفوا ديك الحل ديال ال tirage، الحل ديال ال tirage من رايه 18، اما من برا منها واما في وسط منها ولا هذيك، خصنا هذاك الحل هذاك نشوفوه لاننا محتاجين. وهذاك الحل هو خرج ماركي صافي، ماشي ضروري يقلب على البينالتي ولا دخلها حتى لداخل، شوف واش توصل ولا ما توصلش ولا كذا. يعني كتوصل ضربه جوج، 4 les passes 5 تيري، 4 les passes 5، بحال اللاعب اللي كنشوفو كيديروا الانجليز ولا اللاعب اللي كيديروا الهولندا ولا اللاعب اللي حنا درنا في 86 ضد البرتغال، فهمتيني؟ يعني ضروري ديك صافي، surtout الا داروا لك الدفاع متقدم ولعبتي ديك les passes رقاق، كيخرج لك les passes من عند اما المهاجم باش يهرس لك hors-jeu وكيطلع وتيري، واما كتعوض وكتيري. ما علينا، زياش قال لهم ها حنا ما جيناش هنايا باش نلعبوا باش نخسروا ونمشيو، بالحق حنا جينا هنايا باش نلعبوا، وحنا اللي كيحقرنا حنا باقي ما شافش اللعب ديالنا صراحة، باقي ما اللعب باقي ما نشوفوا الماتش ديال البرتغال. وزياش راه عنده ما يقول، وبغيناه صراحة، بغيناه يكون شوية أناني، لعب بروح جماعية بزاف، بالحق كما كيقولوا بأخذ المبادرة، أخذ المبادرة. بغينا زياش يدير أخذ مبادرة، لا هو لا بوفال لا أملاح لا صابيري، بغينا ياخذوا المبادرة، ملي يقربوا الري 18 خصهم يبقاو يشوطوا في الشبكة، لان هذا الحل هذا في يدهم هما، وحل وحتى اشرف حكيمي الحل عنده فعالية، pero ما عرفناش علاش ما كيستغلوش. واش متفق معكم حتى ديك stress، يعني خصنا نماركيو في اقل وقت، بغينا نماركيو دغيا، كيخليك داك stress ما كتسرع وما كتخدمش باحترافيه. pero صراحة بوخلال finition زوينة عنده، بغينا نشوفو بوخلال حسن من مرة اخرى اكثر من شديره. Pero زياش قال له وقال لكم دعوا معنا. الدعوات ديالكم وديروا النية، وان شاء الله مربوحه مربوحه مربوحه.